بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الجزء ده إن شاء الله هناخد حاجة اسمها تايلور أند ماكلورين سيريز. نشوف إيه الرول بتاع تايلور والرول بتاع ماكلورين وناخد بعض الإكزامبلز عليهم إن شاء الله. الأوبجيكتيف في تايلور وماكلورين إن هو how to represent the function in power series. إزاي نقدر نريبريزنت أي فانكشن زي ساين أو كوساين أو شاين أو كوشاين أو تان انفرس أو لين أو أي فانكشن نكتب فانكشن تانية equivalent ليها بس تكون باور سيريز. المقصود بالباور سيريز إنها infinite polynomial الباورز بتاعتها ماشية لغاية infinity. وناخد بالنا إن حاجات تايلور وماكلورين الرولز بتاعتها سمحت بإن احنا نجيب ساين وكوساين وشاين وكوشاين على الكالكليترز اللي في إيدينا دلوقتي. وزي ما قلنا الأوبجيكتيف في ماكلورين أو تايلور إنك how to represent the function in power series. يعني إزاي تكتب أي function as a power series. هو ده شكل الباور سيريز، إن هي شكلها polynomials كده، الباور على ال x 1 و 2 و 3 و 4 powers positive integers وماشية لغاية infinity ما بتنتهيش. فإزاي نجيب infinite polynomial أو power series equivalent مثلا ل e. فالequivalent بتاعت ال e هي 1 plus x على فاكتوريال 1 plus x squared على فاكتوريال 2 and so on. الباور سيريز الايكويفالنت للساين مثلا هتطلع، هندرسها بعد شوية، هتطلع x minus x cubed over factorial 3 plus x power 5 over factorial 5 and so on. فاحنا هندرس بالتفصيل ازاي الفانكشنز اللي عندي دي نجيب الايكويفالنت باور سيريز ليهم. هو ده اللي اسمه ماكلورين سيريز. علشان نجيب ماكلورين سيريز في كونديشن مهمة قوي، ان الفانكشن بتاعتي اللي انت عايز تجيب لها ماكلورين سيريز لازم يكون عندها derivatives في ال all orders عند ال x بزيرو. يعني نعرف نجيب ال first derivative وال second derivative وال third and so on عند ال x equal 0. لو ال derivative عند x equal 0 مش موجود يبقى ما نعرفش نجيب ماكلورين سيريز. يعني مثلا ال 1 over x دي not differentiable عند الزيرو ملهاش ماكلورين سيريز. ال ln x دي أصلا undefined عند الزيرو فملهاش ماكلورين سيريز. طيب الرول بتاع ماكلورين سيريز بيقول ايه؟ لو انت عندك اي فانكشن وعايز تجيب الايكويفالنت باور سيريز بتاعتها فبتطلع f of 0 plus x في f dash of 0 plus x squared في f double dash of 0 over factorial 2 plus x cubed في f triple dash of 0 على factorial 3 and so on. فواضح ان الرول مرتبط بالديريفاتيفز عند الزيرو، يعني الفانكشن واتس ديريفاتيف كل الديريفاتيف عند الزيرو. ناخد بالنا ده الكونستانت وده الكوفيشنت اوف اكس وده اف دبل داش على فاكتوريال 2 هو الكوفيشنت اوف اكس سكويرد وده اف تريبل داش اوف 0 على فاكتوريال 3 هو الكوفيشنت بتاع اكس كيوب اند سو اون. البروف ان شاء الله بتاع الرول ده جه منين هنقوله في الاخر. ودلوقتي نشوف مسائل على ماكلورين سيريز. نشوف اول اكزامبل ازاي نحسب ماكلورين سيريز. بقول لك find ماكلورين سيريز للفانكشن f of x equal e power x. احنا قلنا ماكلورين سيريز هو لازم الفانكشن تكون differentiable عند الزيرو لكل الاوردرز بتاعة الديريفاتيف. فانا هجيب الاول f of x اهي واحسب f of 0 بكام؟ e power 0 ب1، واجيب الفيرست ديريفاتيف ال e power x ديريفاتيف بتاع e power x وسبستيوت فيه بالزيرو f dash of 0 ب1 and so on. بقى السكند ديريفاتيف e ويبقى السكند ديريفاتيف عند الزيرو ب1. يبقى واضح ان في ريبيتيشن ان كل ديريفاتيف ده الديريفاتيف من اوردر n وان ده اي حاجه، يعني الثيرد ديريفاتيف والفورث وهكذا e power x وعند الزيرو الفاليو بتاعتها 1. طيب الرول بتاع ماكلورين اهو f of x اي فانكشن هي الكونستنت هيكون f of 0 اللي هو الرقم ده بلس x في f dash of 0 اللي هو ده بلس x سكويرد في f دبل داش على فاكتوريال 2. نبتدي نسبستيوت ب f of 0 f dash بالوحايد. نعمل بقى substitution بالفانكشن والديريفاتيف بتاعتها كلها عند الزيرو اللي الفاليوز دي بوحايد. فلما نيجي نسبستيوت بالمنظر ده نسمبليفاي هتطلع e power x equal 1 plus x squared على فاكتوريال 2x cubed على فاكتوريال 3. على فكرة احنا نقدر نكمل من غير ما نكمل الديريفاتيف ولا حاجة، يعني اللي جاي x power 4 over factorial 4 x power 5 over factorial 5. لو حد يكتبها على شكل closed form نقدر نكتبها سيجما x power n على فاكتوريال n والn دي من 0 لانفينيتي. فده شكل الماكلورين سيريز بتاع الاي. طبعا كل بقى الفانكشنز اي وساين وكوساين وشاين وكوشاين
نقدر نجيبهم بنفس الفكرة، نجيب لهم الماكلورين سيريز بنفس الطريقة. وبكده نقدر نحط جايد لاينز أو ستيبس علشان نجيب ماكلورين سيريز. قلنا الماكلورين سيريز هو dependent على الديريفاتيف بتاع الفانكشن عند ال x equal 0. فاحنا أول ستيب هنعملها هندفرنشيت الفانكشن بتاعتي several times، هنجيب f داش f دبل داش f تريبل داش لحد ما نلاقي في repetition في الديريفاتيف، والديريفاتيف ليه باترن واضح كده. وبعد كده نجيب بقى ال value of the function وكل ال derivatives بتاعتها عند الزيرو. وبعد ما نجيب الفانكشن وكل ال derivative عند ال x equal 0 نحسب الماكلارين coefficients. أقصد الماكلارين coefficients اللي هي الأرقام اللي بتبقى قدام ال x وال x squared. يعني دي الماكلارين coefficients اللي هي قدام ال x وقدام x squared وقدام ال x cubed وهكذا. دول الماكلارين coefficient اللي هو f الديريفاتيف من اوردر n عند الزيرو على فاكتوريال n. نشوف اكزامبل كمان على ماكلارين سيريز. قلت لك هات لي ماكلارين سيريز of the function f of x equal cosine x. طيب قلنا اول حاجه نعملها نجيب ال value of the function عند ال x بزيرو. ادي cosine x، حط ال x بزيرو f of 0 equal 1. بعدين هات ال first derivative، الديريفاتيف نيجاتيف ساين وعند الزيرو نيجاتيف ساين زيرو تطلع بزيرو. طب السكند ديريفاتيف يبقى النيجاتيف ساين الديريفاتيف بتاعها نيجاتيف كوساين، نحط الاكس بزيرو هنا فيطلع نيجاتيف 1. وبعدين الثيرد ديريفاتيف هيطلع ساين، وبعدين الفورث ديريفاتيف هيدي كوساين. واخد بالك انها رجعت بعد 4 مرات، فالباترن بقى واضح عندي 1 0 نيجاتيف 1 0 1 0 نيجاتيف 1 0. فدلوقتي بقى عندي باترن واضح فحصل ريبيتيشن، فانا مش محتاج ان انا اكمل الديريفاتيف بعد الرابع، لان انا عرفت الكوفيشنتس هتبقى اللي هو الفانكشنز والديريفاتيف بتاعها ماشيه 1 0 نيجاتيف 1 0 and so on. نسبستيوت في الرول بتاع ماكلارين اللي هو f of x f of 0 f dash of 0 وهكذا. طبعا انا حسبت دي 1 ودي 0 ودي نيجاتيف 1 ودي 0 وهكذا. فنقدر بعد كده نسبستيوت دي 1 وبعدين الاف داش دي بزيرو واف دبل داش بنيجاتيف 1 ودي بزيرو وبعدين الفورث 1 0 نيجاتيف 1 0 وهكذا. نلاحظ ان الاود باورز اللي هو عند الاكس وعند الاكس كيوبد قدامهم زيروز مبقوش موجودين، والايفن باور بس هي اللي موجودة. وده منطقي لان اصلا الكوساين هي ايفن فانكشن، فالمفروض represent الايفن فانكشن برضو بإيفن فانكشن ماشية كده. 1 minus x squared over factorial 2 plus x power 4 over factorial 4 minus x power 6 over factorial 6. أنا أقدر أكمل من غير ما أجيب derivative أكتر من كده. يعني الماشية 1 plus minus plus minus positive negative positive negative دي بيسموها alternating series. فأكيد الترم اللي جاي positive ويبقى x power 8 over factorial 8 واللي بعديه negative x power 10 over factorial 10 and so on. فدي اسمها alternating series. ممكن نعمل براكتس على الفانكشنز التانية دي زي ساين وشاين وكوشاين 1 على 1 ماينس اكس ولن. هتلاقي الساين دي شبه الاكزامبل اللي فات بالظبط بتاع الكوساين. هتلاقي ديريفاتيف الساين هيبقى كوساين وبعدين ماينس ساين وبعدين ماينس كوساين وبعدين يرجع ساين مرة تانية في الرابعة. وهتلاقي الأرقام اللي طلعت 0 1 0 نيجاتيف 1 وفي ريبيتيشن والباترن واضح، فتقدر تبروف ده. لو هتلاقي الشاين والكوشاين دول أسهل بكتير من الساين والكوساين، لأن الشاين الديريفاتيف بتاعها كوشاين والكوشاين شاين، فهتبقى الشاين شبه الساين بس مش alternating، مش positive negative positive negative، هتبقى positive بس. ونفس الحكاية الكوشاين هتلاقي شبه الكوساين بس مش alternating، كلها positive بس. طيب نشوف ازاي نجيب ماكلارين سيريز لفانكشن كومبليكيتد شوية مش مكتوبة في السمبلست فورم زي كوساين اكس سكوارد. ازاي نجيب لها ماكلارين سيريز؟ ناخد بالنا لو احنا مشينا بالستبس اللي فاتت علشان اجيب اللي دي ماكلارين، فانا هجيب الاول الديريفاتيف، فالديريفاتيف بتاعي يطلع نيجاتيف ساين اكس سكوارد في ديريفاتيف اللي جوه هيبقى 2 اكس. وبعد كده هلاقي الديريفاتيف قلب برودكت رول، والبرودكت رول كل شوية في كل مرة الديريفاتيف بيكبر والترمات بتبقى دبل. علشان كده طريقة الديريفاتيف دي عشان الديريفاتيف بتاعها صعب مش هاخد بالي من الباترن بتاعه شكله ايه، ومش هعرف ابريدكت كل coefficients شكلها ايه. فعلشان كده بعملها بطريقة
علشان كده بعملها بطريقة أقصر شوية، فأنا هعملها باستخدام الماكلورين بتاعة الحاجات المشهورة. كوساين اكس ليها ماكلورين، تقدر تبروف الرول ده، ما تحفظوش ولا حاجة، تقدر تبروف الرول إن كوساين اكس هي 1 minus x squared over factorial 2 plus x power 4 over factorial 4 and so on. طب لو أنا قلت لك احسب لي كوساين باي over 6، يبقى أنت هتشيل كل x بباي over 6، يبقى الفاليو اللي هنا الابروكسيمت فاليو لكوساين باي over 6 هتطلع من هنا. طب لو قلت لك احسب لي كوساين 1 هتشيل اكس تحط بدلها 1. طب لو قلت لك احسب لي كوساين اكس سكويرد هنا، يبقى هتريبليس each x باي x سكويرد. لما تريبليس كل x باي x سكويرد دي هتبقى x باور 4، و x باور 4 دي هتبقى x باور 8، و x باور 6 دي هتبقى x باور 12 and so on. ناخد بالنا لو انت من الفيرست برنسبلز كنت عايز تجيب ماكلورين لكوزين اكس سكويرد علشان توصل للترم اللي فيه x باور 12، فانت كنت محتاج 12 derivatives. وطبعا عشان اجيب 12 derivatives و عندي الفانكشن كوساين اكس سكويرد ففي برودكت رول، فانت كم عدد الترمات اللي هتبقى موجودة عدد ضخم جدا، فهتبقى صعبة. طبعا اقدر ابريدكت اللي جاي بلس، وبعدين الفرق بينهم 4 يبقى x باور 16 على فاكتوريال 8 بدل فاكتوريال 6 and so on. يبقى انت لو عايز تجيب ماكلورين سيريز لفانكشن كومبليكيتد كده زي كوشاين اكس سكويرد او كوشاين روت اكس او شاين اكس كيوب او حاجات من دي، فانت الستبس اللي بتعملها انك تجيب اول حاجه ماكلورين، استنتج الماكلورين لاقرب واحده من اللي انت بتعرف تحسبهم. يعني اي باور اكس سكويرد، هات ماكلورين للاي باور اكس وابتدي اعمل البروبرتيز، انك تريبليس وتملتبلاي وتديفايد علشان تجيب اللي انت عايزه. يعني اكس سكويرد في اي باور اكس سكويرد، هات الاول ماكلورين للاي باور اكس استنتجها، ودي عملناها قبل كده، فيطلع ماكلورين للاي باور اكس هو 1 بلس اكس بلس اكس سكويرد على فاكتوريال 2 and so on. وبعدين علشان اجيب e باور x سكويرد من ال e باور x هريبليس، هشيل الاكس اللي هنا دي واحط بدلها x سكويرد، هريبليس each x by x سكويرد، فانا جبت كده ماكلورين لل e باور x سكويرد. بس انا عايزها تكون multiplied by x سكويرد، فنمultiply both sides by x سكويرد. بعد ما تملتبلاي فهيطلع x باور 2 x باور 4 x باور 6 over factorial 2 and so on. يبقى نقدر نقول لو انت عايز ماكلورين سيريز لأي فانكشن كومبلكس شوية، فانت هتبتدي بأقرب فانكشن ليها نعرف نحسب لها انت ماكلورين، واللي بنعرف نحسب له ماكلورين هو ساين كوساين، شاين كوشاين، اي اكسبوننشال، ولن 1 ماينس اكس، وكمان 1 اوفر 1 ماينس اكس. تقدر انت تعمل براكتس مع نفسك على الحاجات دي. اكس كوشاين روت اكس، هتبدأ الأول بكوشاين اكس، وبعد ما تعمل كوشاين اكس وتجيب لها الماكلارين ريبليس الاكس بروت اكس، فتجيب كوشاين روت اكس في الستيب التانية، وبعد كده الستيب التالتة تملتبلاي باي اكس. ودي نفس الحكاية، هتبدأ تحسب شاين اكس وتستنتجها وتشوفها بكام، بعد كده تريبليس اكس باكس سكويرد فتجيب شاين اكس سكويرد، وبعدين الستيب اللي بعدها تملتبلاي باي اكس كيوب. دي هتلاقي انت بتعرف تستنتج لن 1 ماينس اكس، فتريبلي الأول تستنتج لن 1 ماينس اكس وتجيب الماكلارين بتاعتها، بعد كده تريبليس اكس باكس سكويرد فيطلع الحل على طول. بكده قلنا الرول بتاع ماكلارين، واللي هو how to represent الفانكشن by power series. وكان البيز على الباور سيريز دي كان اكس، كان نقول اكس سكويرد او اكس كيوبد او اكس باور 4 and so on. تايلور سيريز هو مور جنرال للماكلارين. ماكلارين كان البيز بتاع الباور سيريز بتاعتي كان اكس، لكن هنا بقى تايلور قال لك لو انت عايز اي بيز، انت عايز تجيب باور سيريز البيز بتاعها كام، اكس ولا اكس ماينس 1 ولا اكس ماينس 3 ولا اكس بلس 2 زي ما انت عايز. فتايلور عمل جنرال كيس، قال لك لو انت عايز تجيب البيز بتاعك يكون اكس ماينس سي خلاص، التايلور سيريز بتاعتك هو الفيرست ترم هيبقى اف اوف سي، بدل ما نجيب الفانكشن عند الزيرو فهنجيب الفانكشن عند السي، وبعدين تجيب اف داش اوف سي، وبعدين اف دبل داش اوف سي على فاكتوريال 2 and so on. ونقدر نقول ان جنرال هو الديريفاتيف من اوردر ان عند السي على فاكتوريال ان في اكس ماينس سي. فالفرق بين تايلور وماكلارين
اللي هو البيز اللي عندي بتاع الباور سيريز. البيز اسمه اكس ولا اكس ماينس رقم او اكس بلس رقم. لو انت عايز عند اكس ماينس 3 يبقى تجيب كل الديريفاتيفز عند 3. طبعا ماكلارين هي سبيشال كيس من تايلور. لو السي بزيرو يبقى تايلور هيبقى هو ماكلارين، والبروف برضو هنقوله في الآخر مع البروف بتاع ماكلارين. يعني بكده تايلور زي ماكلارين بالظبط، بس ماكلارين كنا بنجيب كل الفانكشن وكل الديريفاتيفز عند الزيرو، هنا هنجيب الفانكشن وكل الديريفاتيف عند النقطة C. نشوف example على تايلور. قلت لك find the Taylor series of the function sin x بس at x equal pi over 2. يعني أنا عايز أجيب الباور سيريز للساين بس يكون البيز بتاعي x minus pi over 2. يعني ألاقيها x minus pi over 2 x minus pi over 2 power 2 x minus pi over 2 all cubed and so on. فده تايلور إن إحنا هنجيب الفانكشن وكل الديريفاتيفز بتاعتها عند الباي over 2، فنقول sin x وبعدين sin pi over 2 ب1، وبعدين نجيب الديريفاتيف كوساين x وبعدين كوساين pi over 2 بزيرو، وبعدين تجيب السكند والثيرد والفورث لحد ما يحصل ريبيتيشن برضو زي قبل كده. وخد بالك طلعت 1 0 نيجاتيف 1 0، طلع في ريبيتيشن زي قبل كده. نعوض في الرول بتاع تايلور، نشيل دي 1 وبعدين 0 نيجاتيف 1 0، ونشيل السي طبعا هي باي اوفر 2. طبعا اللي قدامه 0 ده هنعمل له cancellation فيبقى sin x equal 1 minus x minus pi over 2 square ده على factorial 2 و x minus pi over 2 power 4 على factorial 4 and so on. ممكن تعمل انت براكتس. قلت لك هات لي تايلور سيريز للفانكشنز e باور x والسي بتاعتك عند 1. يبقى انت هتمسك الاي دي تجيب الاي عند ال1 يعني اي باور 1، بعدين تجيب كل الديريفاتيفز اللي هي اي عند ال1 فيطلعوا اي باور 1 وتسبستيوت في الرول بتاع تايلور، بس البراكتس بتاعتك هتبقى x minus 1 x minus 1. ونفس الحكاية نجيب لدي كل الديريفاتيفز عند ال x equal 1 والبيز بتاعك هيبقى x minus 1 squared x minus 1 cubed and so on. وبكده احنا خلصنا الاكزامبلز على تايلور وماكلارين سيريز، وفاضل لنا بس البروف بتاع تايلور وماكلارين سيريز.